كل يوم يستهلك في جميع أنحاء العالم نحو 83 مليون لفة من ورق الحمام. وعلى الرغم من كون هذا المنتج ضروريا جدا في منازلنا، إلا أن الكثير لا يعرف كيف يصنع. تعالوا معنا في جولة خارج المألوف لنكتشف معا كيفية تصنيع هذا المنتج اليومي. تم تطوير ورق الحمام في سنة 1857 على يد رجل الأعمال الأمريكي جوزيف جاري، الذي طرحه في السوق تحت اسم الورق العلاجي. في سنواته الأولى كان يباع على شكل حزم من أوراق مقطرة مسبقاً، ولكن في سنة 1890 حدث تطور مفصلي مع اختراع شكل اللف، مما أحدث ثورة في استخدامه وجعله أسهل وأكثر عملية. يقدر أن كل شخص يستخدم تقريباً 100 لفة سنوياً، وهو ما يعادل نحو 21 ألف مليار لفة على مستوى العالم، وهذا كاف للالتفاف حول الأرض عدة مرات إذا تم فرده بالكامل. ولتقليل قطع الأشجار تعتمد الصناعة بشكل كبير على إعادة تدوير الورق، ولكن تحويل هذه الأوراق المستعملة القاسية والخشنة إلى أخرى بيضاء ناعمة وماصة هو عملية معقدة جدا تم تطويرها على مدى 150 عاما. في هذا المصنع المذهل للورق تنفذ عملية إنتاج ورق الحمام بأعلى جودة، بالاعتماد على عملية إعادة تدوير مبتكرة تحول الأوراق المهملة إلى منتج جديد صالح للاستخدام. تبدأ الدورة بأصول أطنان من الورق القادم من المدارس والمكاتب والجامعات. كل ورقة تدخل إلى المصنع تمر بعملية اختيار دقيقة جدا، حيث يتم التمييز بدقة بين ورق المكاتب والمجلات والصحف التي تلتزم بمعايير صارمة من النقاوة. وكأن الأمر يشبه عملية كيمياء سحرية، لا يختار إلا الورق الذي يلمع بنقائه وجودته ليكون جزءاً من هذا التحول المدهش. هذه الأوراق تتميز بجودة عالية من حيث الألياف، كما أنها سهلة المعالجة لتحويلها إلى ورق حمام ناعم. بعد أن يجمع الورق ويفرز بشكل صحيح، يخزن مؤقتاً في حزم كبيرة مضغوطة. هذه الحزم المكومة تسمح بأن تشغل كميات كبيرة من الورق المعاد تدويره مساحة أقل، مما يسهل عملية التخزين داخل المصنع. حان الوقت لبداية عملية التحول. في يوم واحد يعاد تدوير نحو 200 طن من الورق. يدخل الورق المعاد تدويره في آلة تعرف باسم بولبادورا، وهي خزان صناعي كبير تشبه نوعاً ما خلاطاً عملاقاً مصمماً لمزج الماء والورق المعاد تدويره بسرعة عالية، مما يفكك الورق إلى أليافه الأساسية. بعد ذلك تضاف كمية كبيرة من الماء، لأن عملية التفكك تتطلب أن يتشبع الورق بالماء تماماً لفصل الألياف. يستخدم ماء بكمية أكبر بكثير من الورق لتكوين معلق مائي يسمى اللب. وبعد أن يوضع الورق والماء داخل آلة البولبادورا، تبدأ الشفرات الدوارة في تحريك الخليط بقوة كبيرة. هذه الحركة تفتت أوراق الورق إلى جزيئات صغيرة وتحرر ألياف السليلوز التي كانت تشكل الورق في الأصل. تستغرق عملية التحريك 10 دقائق، ومع استمرار التفكك تنفصل ألياف السليلوز عن بعضها البعض، مكونة لباً ليفياً ذا قوام سائل. تكون الألياف طويلة ومرنة، وهو أمر أساسي لتشكيل أوراق جديدة. وبعد أن يتحول الورق إلى لب، يصبح من الضروري إزالة أي شوائب أو مواد غير مرغوب فيها قد تبقت بعد مرحلة التفكك. أول طريقة للتنظيف تتمثل في تمرير اللب عبر سلسلة من المرشحات والمناخل لإزالة الجسيمات الأكبر التي لم تتفكك. تعمل هذه المناخل بشكل مماثل للمصفاة، حيث تفصل الشوائب الأكبر من ألياف السليلوز. يمر اللب السائل عبر شبكات تحتجز الأجسام الأكبر مثل الدبابيس وقطع البلاستيك والمواد اللاصقة وغيرها من شظايا الورق أو المواد التي لم تذب بشكل كاف خلال عملية التفكك. وعلى الرغم من مروره بعدة آلات للتنظيف، يظل اللب داكن اللون.
ويرجع ذلك أساساً إلى أن ملوثه الرئيسي وهو الحبر لم يزل بعد. إحدى أكثر التقنيات شيوعاً لإزالة الحبر هي التعويم. في هذه العملية يدخل الهواء إلى اللب مما ينشئ فقاعات. تضاف مواد كيميائية خاصة تسمى المواد الخافضة للتوتر السطحي إلى اللب لتجعل جزيئات الحبر تلتصق بفقاعات الهواء، ومع صعود الفقاعات إلى السطح تنتقل معها جزيئات الحبر مشكلة رغوة تزال لاحقاً. بعد أن يصبح اللب خالياً من الحبر يمر عبر سلسلة من الأسطوانات التي تعصر فائض الماء وتساعد على امتصاص المواد الكيميائية المبيضة. بعد ذلك تقوم شفرات دوارة بتقطيع اللب لتحضيره مرحلة التبييض، حيث يتحول لونه من رمادي إلى أبيض. اللب السليلوزي وقد أعيد تدويره وأزيلت منه الشوائب، تم التخلص من كافة الحبر فيه، ولكنه لا يزال لا يبدو أبيض. ويرجع ذلك إلى أن المواد الأولية تحتوي على نسبة تتراوح بين 5 و10% من ورق الصحف الذي يحتوي على مادة الليجنين. ولإزالة هذه المادة يطلب إجراء عملية كيميائية بحتة تعرف باسم التبييض، ويحدث ذلك داخل خزان ضخم يسمى برج التبييض، حيث تبقى عجينة السليلوز في تماس مع مجموعة من المواد الكيميائية لعدة دقائق عند درجة حرارة محددة، وبذلك تكتسب بياض ورق الحمام. لتحقيق المتانة والنعومة المتميزتين يستخدم نوعان من الألياف البكر، ألياف قصيرة وألياف طويلة. الألياف القصيرة تستخرج من الأخشاب الصلبة وتمنح الورق اللمعان والبياض والنعومة، أما الألياف الطويلة التي تستخرج من أخشاب ألين فهي التي تعطي الورق قوته ومتانته. بعد ذلك تفرش اللبة المبيضة على صفيحة تمر عبر مجفف قوي يزال معظم الماء الذي كان ممتزجاً مع الألياف، مما يسمح للألياف بأن تلتصق بعضها ببعض وتشكل صفحة صلبة. في أقل من ثانية واحدة تتحول اللبة إلى صفحة رقيقة جداً من الورق بسمك لا يتجاوز 10 مليمتر. وبعد أن تتشكل بشكل كامل تلف في بكرات كبيرة. هذه البكرات هي لفات عملاقة من ورق الحمام لم تقطع بعد إلى الأحجام التجارية. كل بكرة منتجة قد يصل طولها إلى 75 كيلومترا من الورق. هذه اللفات الكبيرة ستحول قريبا إلى آلاف اللفات الصغيرة بعرض 10 سنتيمترات، وهي التي نعتاد استخدامها في الحمام. وبعد أن يلف الورق في بكرات كبيرة ينقل إلى قسم التحويل في المصنع، حيث تنفذ عدة عمليات ميكانيكية لتقطيعه إلى لفات صغيرة. أول خطوة في عملية التحويل هي فك لف البكرات الكبيرة. تتولى هذه الآلات فك الورق بطريقة منظمة لتجهيزه للتقطيع والمعالجة إلى اللفات الصغيرة التي نعرفها باسم ورق الحمام. وعادة يأتي ورق الحمام الذي نستخدمه مزوداً بخطوط تثقيب تسهل تمزيقه إلى أوراق بحجم مناسب. هذه الخطوة أساسية لضمان أن المستخدمين يمكنهم فصل الأوراق بسهولة. ومع فك لف الورق يمر عبر آلة تثقيب تصنع شقوقاً صغيرة ومنتظمة على طوله. هذه التثقيبات تسمح بفصل الورق بسهولة إلى أجزاء متساوية الحجم تتراوح عادة بين 10 و12 سنتيمتراً لكل ورقة. ولكن هذا النمط ليس للزينة فقط، بل يجعل الورق أيضاً أكثر سمكاً وأعلى امتصاصاً. ووظيفة النقش هي إضفاء بروز على الورق، مما يساهم في زيادة حجم اللفة، وبالطبع يضيف نعومة إلى الأوراق. في جزء آخر من المصنع تصنع صفيحتان من الكرتون بعرض 80 سنتيمتراً. تلصق هاتان الصفيحتان معاً بشكل قطري لتشكيل أنبوب كرتوني مستمر، يقطع لاحقاً إلى أقسام بطول 165 سنتيمتراً. تنقل هذه الأنابيب إلى منطقة اللف، حيث تدمج بكرتان من الورق لإنتاج ورق حمام مزدوج الطبقة. يلف الورق حول الأنابيب الكرتونية مكوناً لفات عريضة جداً، وعند اكتمال اللفة تقوم شفرة بقطعها تلقائياً، وتستمر العملية مع الأنبوب التالي. يغلق طرف اللفة بمادة لاصقة لمنع انفكاكها،
ثم تقوم منشارة دائرية بتقطيع اللفة إلى 16 لفة قياسية كل واحدة بعرض 10 سنتيمترات. وبذلك يصبح ورق الحمام جاهزاً للتغليف. اللفات المخصصة للاستخدام التجاري تغلف بشكل فردي بالورق، في حين أن اللفات المخصصة للاستخدام المنزلي تغلف ببلاستيك شفاف في عبوات تتراوح بين 4 وحدات و30 وحدة. وهكذا ما كان قبل نحو 15 ساعة مجرد أطنان من الورق المستعمل وألياف السليلوز يصبح جاهزاً ليعود إلى المجتمع على شكل ورق حمام. إذا كنت تريد معرفة كيف يتحول الرمل إلى زجاج فستجد الرابط في الوصف. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الإعجاب به ومشاركته مع شخص آخر، كما يمكنك الاشتراك في القناة مع تفعيل الإشعارات لمتابعة كل جديد. إلى اللقاء.